اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد بعدك محمد صل على بجدك محمد صل على بجدك محمد صل على بعصمتك محمد اللهم صل على محمد حبيك محمد رزيك محمد تقيك محمد رفيعك محمد حبيبك محمد طبيبك محمد حسيبك محمد نجيبك محمد وسيبك محمد أجيبك محمد رفيعك محمد رفيقك محمد أصيلك محمد كهيلك محمد جهيلك محمد أجيلك محمد أميرك محمد صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم آلك وسلم آعد وسلم زالك وسلم ناصر وسلم وانصر وسلم ورحم وسلم أخبر وسلم ماعد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمال محمد صل على كمال محمد رمال محمد آمال محمد أمال محمد أزمال محمد جمال محمد كمال محمد انتقال ارتحال اشتمال احتمال محمد اللهم صل على محمد أصل محمد نسل محمد وقسم محمد غزل محمد وغزل محمد أصل وصل نسل أزل فضل جزل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد فكر محمد وفقر محمد فكر محمد وقسم محمد أزل محمد ونصر محمد أسر محمد وإسر محمد أسر محمد إسارة محمد إسارة محمد إمارة محمد صدارة محمد إدارة محمد إدارة محمد براءة محمد جراءة محمد صل على عظمة محمد عصمة محمد وحشمة محمد عدة محمد وجلة محمد جمة محمد وغفرة محمد لمة محمد وهجرة محمد حضرة محمد ونصرة محمد فكرة محمد وحركة محمد عرفة محمد وسعة محمد جمل جمال محمد كمل كمال محمد عمل أعمال محمد نظم نظام محمد رفق رفاقة محمد رفيق أرفاق محمد بنان محمد جنان محمد أدان محمد لسان محمد عنوان محمد كتفين محمد رفقين محمد رجلين محمد حالين جمالين كالين دارين محمد قول محمد وحول محمد اللهم صل على محمد جنود محمد جنود محمد خضوع محمد خشوع محمد خضوع محمد رجوع محمد ركض خطب نصر محمد أسر بشر عطب نصر محمد أدر أدر محمد هنين بدر محمد إشاء فجر محمد شفع بطر محمد روضة قبر محمد جدار نظر محمد اللهم صل على محمد أقام محمد إنعام محمد احترام محمد إكرام محمد انتظام محمد انتقام محمد اهتمام محمد اهتمام محمد إشمام محمد انتقام محمد ارفقان محمد عنوان محمد صل على اعلان بیان ایمان اذعان اتقان اعلان محمد اتبان محمد امتحان محمد انصرام محمد الزام لزوم لزم نظامت امامت محمد حدت جدت جہدت عمدت نظمت غزوت عزوت حزوت محمد صداقت امامت ولایت محمد اللهم صل على محمد
نور محمد عذور محمد سرور محمد جبور محمد جمہور محمد نذور محمد نظر انصار محمد عزب جذبار محمد اعتبار محمد افتقار محمد اعتبار محمد انتظار محمد اعتبار محمد ایزاج محمد ملاج محمد معراج محمد میلاد محمد میقات محمد ازماج محمد مزاج محمد مزج مزاج انواج اعلان الفاق احرام محمد احترام محمد اکرام محمد کرامت محمد حجامت محمد ادامت محمد خلوت طلعت علوت جلوت نسبت عصبت محمد اصابت یصوبت محمد اللهم صل علی ولایت محمد ہدایت محمد عنایت محمد اقامت محمد غذایت محمد عدت محمد صباحت محمد اباحت محمد ملاحت محمد وجاہت محمد وراجت محمد اجابت محمد اجابت محمد اقامت محمد قسامت محمد اللهم صل علی محمد قصد محمد نصب محمد وصب محمد حزب محمد حزب محمد وحزب محمد فکر محمد وفرق محمد فرقت محمد ونفقت محمد حرکت محمد سکون محمد جفون محمد بطون محمد اصول محمد فقول محمد نظم محمد وعزم محمد نظم محمد صل علی محمد اطاقت محمد رفاقت محمد لیاقت شرافت امامت دیانت ولایت اقامت محمد صل علی عظمت محمد اللهم صل علی جمال محمد وآل محمد آمال محمد عمال محمد انتقال محمد ازمال محمد اشتمال محمد اللهم صل علی عذابت محمد اذابت حسوبت وجدت وجدت وبدت وحسبت محمد اللهم صل علی حج بج سج حج محمد اللهم صل علی لحیت الفت عظمت نظمت حسبت محمد اللهم صل علی وجود محمد اللهم صل علی بنان محمد اللهم صل علی بطن جور محمد اللهم صل علی فضل جزور محمد اللهم صل علی وصف جزو نصب رسل محمد اللهم صل علی محمد صلوا علی محمد اللهم صل علی محمد رفاقت محمد اللهم صل علی غزم محمد عزم محمد حزم محمد جسم محمد روح محمد فتور محمد نزول محمد نزول محمد صل علی عداقت محمد جماعت محمد جمیت محمد طبیعت محمد فتاقت محمد ہدایت محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد اطاق محمد رفیق محمد رفیق محمد لئیق محمد تلیق جلیق فلیق حسیق نسیق ابی بکر صدیق محمد اللهم صل علی حساب محمد یاد محمد جناب محمد کتاب محمد نصاب محمد حساب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل علی اعلان محمد انتبان محمد انتباق محمد اعتبان محمد جذبان محمد عذبان محمد حزبان محمد الفحان محمد عنوان محمد عثمان بن عفان محمد اللهم صل علی جزی محمد حبی تقی رجی بسی عزی حضبی محمد علی محمد اللهم صل علی عذابت محمد شبابت محمد اصحابت محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد آل محمد ما آل محمد ما قول محمد ما قیل ما قال ما قول محمد اللهم صل علی ما حمل ما جمل ما شمل ما قام وعام ودام رام اصل محمد اللهم صل علی محمد ما دام محمد اللهم صل علی محمد ما دام محمد اللهم صل علی محمد ما رمق محمد اللهم صل علی محمد ما جسم محمد ما نظم محمد ما حیا محمد ما حمل کمل جمل رمل قید محمد ما حرف حجل فضل جدل محمد ما باشا فتا نزا محمد اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد بعدد رملك بعدد كملك وبعدد جملك وبعدد عظمتك وبعدد كلماتك جدماتك نسماتك حساباتك وبعدد كتبك وبعدد رملك وبعدد خلقك وبكل خلق قوة وبكل كرة سرة وبكل سرة كرة إلى يوم حرة اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه